القرآن كتاب يعلمك كيف تستشرف المستقبل كفرد وأسرة ومجتمع وأمم. القرآن من أعظم الكتب التي ينبغي أن تدرس في مجالات الدراسات الاستشرافية والمستقبلية. القرآن يعلم الناس هكذا كيف تستبق الأشياء، كيف تتوقع، يولد فيك ويستنطق فيك حس التوقع، توجس، توقع، ترقب. لماذا كل هذا؟ حتى تستفيق قبل فوات الأوان. فترة بقائك على الأرض محدودة، فإذا كانت الفترة محدودة وأنت بقيت نائما إلى آخر الرحلة، هذا ماذا سيحصل؟ تدبر معي في هذا المعنى. وهنا يبرز السؤال غير المشروع الذي سأله المشركون استهزاء وعنادا وسخرية وكل شيء. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. تدبر معي في الترابط. سؤال غير مشروع، سؤال يدل على سذاجة من سأل. لماذا؟ لأنه لا دخل لك في هذه القضية. تحديد الوقت عنصر المباغتة والمفاجأة في قيام الساعة مقصود لذاته، مقصود. هو أعلمك بتفاصيله ووصفه ومواقفه وما سيحدث فيه وعلامات وقوعه، كل شيء تعرفه. لا تشتغل بالوقت، لأن عنصر عدم تحديد الوقت هو في صالحك أنت. تقول لي كيف في صالحك؟ حتى تبقى طول الوقت مستعد، متأهب، متحفز. بعض الناس حين يذهب في رحلة أو يسافر في رحلة، أول شيء يريد أن يعرف، ومن حقه، مدة الرحلة. كم الرحلة؟ 3 ساعات، 10 ساعات. قبل ما تبدأ الطيارة بالهبوط والوصول إلى بلد الوصول المتوقع، تنظر إلى المسافرين فتجد هذا ينزل حقيبته وهذا يجهز نفسه وهذا يستعد، ولربما في الغالب أنه كان طوال الرحلة نائما. طيب هو نام طول الرحلة، ولما قارب موعد الوصول ومكان الوصول بدأ يستعد للوصول والنزول. هذا متعارف عليه، لا إشكال فيه في رحلاتنا التي نقوم بها. ولكن في الرحلة إلى الله جل شأنه والآخرة غير مقبول، مرفوض. تقول لي لماذا؟ لأنك أنت واحدة من الإشكاليات التي ستحصل إذا عرفت زمن الرحلة ومتى ستخرج سيؤرقك ذلك، لن يجعلك تعيش حياة مستقرة. هذه واحدة. سيصرف عنك كل أشكال التحديات، وسيبقى شغلك الشاغل ما تبقى لي من وقت. شيء آخر أيضا، أن القرآن العظيم لا يريد منك قبيل رحلتك ونهاية رحلتك أن تستفيق وتعود إلى خالقك، كما حصل مع فرعون. قصة فرعون في سور أخرى. فرعون لما أدركه الغرق قال آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل. ماذا رد عليه القرآن؟ قال الآن وقد عصيت؟ الآن؟ في استنكار عليه. عشت العمر تفسد وتقتل وتشرد وتهجر وتسفك الدماء وتستحيي نساء بني إسرائيل، والآن لما شارفت ورأيت الموت والنهاية بعينيك تقول آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل؟ ونحن قلنا في مرات سابقة بعض الطلبة بعد ما أتم الإجابة وسلم الورقة، ورقة الامتحان، يأتي فيقول لك ممكن تعيد لي الورقة فقط أصحح، الآن تذكرت. فات الأوان، فات الأوان. إذن عدم معرفة الإنسان واشتغال عقله
بتحديد موعد الساعة، لأن كل من مات قامت قيامته، وأجلك كذلك أنت لا تعرف متى. إذن كل هذه الأشياء تؤهلك لأن تكون على استعداد على طول الخط، وبالتالي ستحاول قدر ما تستطيع إذا فهمت السؤال بشكل جيد أن تكون مستعدا. لو جاءك اليوم الأجل لن تغير الكثير في حياتك. تتعبد لله سبحانه وتعالى، قلبك مفعم بالحب والعطاء للناس، تصفح وتسامح وتصل الرحم وتعفو عن أصحابك وأصدقائك وتساعد وتمد يد العون والمساعدة لكل إنسان، ولا تتكبر ولا تفسد ولا تطغى، وإذا صدر منك خطأ بادرت بالتوبة والاستغفار. ليس المطلوب منك أكثر من هذا. إذن فمتى ما جاء الأجل ونزل أمر الله بفراق الدنيا الروح بيوسع. صحيح الإنسان يخشى الموت ويخاف، لكن هذه السور العظيمة تؤهل الإنسان لاستعداد لملاقاة الله جل شأنه. هذا السؤال وجيه لابد أن نطرحه على أنفسنا. أنت مستعد؟ لو جاءك الآن ملك الموت أنت مستعد؟ عندي مشروع لم أنتهي من، عندي قضية، ملفاتك المفتوحة، لا إشكال في أن تبقى. المهم أنت بصدقك مع الله جل شأنه، صدق النية، صدق العمل، صدق القول. هذا الملف أنت أردت أن تنجزه، وهذا العمل أنت تحب أن تنجزه، وأنت تسعى فيه وتسعى إليه. هذا الصدق هو الذي سيبلغك لرضا الخالق جل شأنه.